أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوستان کے اسلام آئے مبارک ہو. Happy for Islam. Congratulations.